الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، نتذاكر بما أننا في هذا الشهر، في غرر هذا الشهر الذي هو شهر ربيع الأول، وكثير من الناس يحتفلون بما يسمى بالمولد النبوي. نتذاكر حول بعض الشبه والمفاسد التي تثار حول هذا المولد. كزيه مولد قابت هذا عندما يدقاقموا شبهاوش، وهكذا فيه مفاسد عريضة بزيون مفسداوش. أصل المفاسد كلها أنه فيه الشركيات والكفريات والضلالات والبدع. فيه تكبار النبي صلى الله عليه وسلم يتولدوا بت كان بلو مالت إيد أرقو مياز لزا مدقس مارد مسباسب يأيدن قصتها من صبارك بدعانو، وكل بدعة ضلالة. كل بدعة يتبالى باتقال يدين لا بدعانو ضلالنو، وكل ضلالة في النار. فلا يجوز الاستثناء من هذا شيء. النبي صلى الله عليه وسلم نص أرقو كيدو تنقر استثناء ما رق من نقر موطاته يتشان. وفيه أيضا من الشركيات الشيء العظيم، تلك يهونو شركيات يهونو تكباراتو شفز أمالو. الاستغاثة بالنبي صلى الله عليه وسلم وطلب الحوائج من النبي صلى الله عليه وسلم. استغاثة ما رق النبي صلى الله عليه وسلم حاجة كساتشو مكجل، كما سيأتي بإذن الله سبحانه وتعالى. تقرأ القصائد التي فيها الغلو، فيها أنواع من الشرك، ليس نوعا واحدا فقط. كشرك أينت بزوينة الشركيات اللباتشو قصيداوش النببالو. من ذلك قصيدة البصيري التي فيها من الشركيات حتى قال فيها بعض أهل العلم كابن رجب أنه ما أبقى لله شيئا، لا الله سبحانه وتعالى من نقر على سكر رمال، لأنه جعل الربوبية والألوهية للنبي صلى الله عليه وسلم. جيتنة كالله ميفلق أو كجيتنة ألوهية أملكوت بعد قال للنبي صلى الله عليه وسلم على الرجل. قال فيها، وهذه قصيدة معروفة، الناس زن لتاوقش نش تنبب عليك، وهكذا يتواجدون عندها. هي قصيدة سينبب يرقالوا إن كباللالوا بمحبة عندي هون نلالوا، وهكذا. ليس معهم إلا هذا الذي يسمونه التواجد.
الزندقي يقول يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي إن لم تقل يعني ليس لي سواك مستغاث. هذا شرك أكبر مخرج من الملة. كان توج نجام ياوطاني يلم ميادني يلم ميرداي ميدرسلي يلم أصلا ችግሩ እኮ አንተ ትደርስልኛለህ አንተ ነጃ ታወጣኛለህ አይደለም ካንተ ውጭ مالي يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي. ይሄ አንድ ጉዳይ አይደለም አንድ ቦታ استغاثة ማድረግ አይደለም بل ካንተ ውጭ ምንም የለም መጠጊያ የለኝም ነጃ የሚያወጣኝ የለም. طيب أين الله سبحانه وتعالى؟ لا الله سبحانه وتعالى ምንም አላስቀረም ሁሉም ከዛ ከመውለድ ከሚባለው ከዛ ሽርክያት ከአላህ ውጭ ካለ ይፈልጋል. عند حال ماذا حلول الحادث العممي إن لم تكن آخذا يوم المعاد بيدي فضلا وإلا فقل يا زلة القدم. القيامة كان يوم القيامة يعني جيزه نجاك على وطاهن وإلا خلاص أقري من شراتتون مودقين ومدفاتين آخرهم ميكجلوا نبي صلى الله عليه وسلم. إيه ولهم تسبسبوا يا ركسانه ولهم هن شرك لاينهم يسبسبوا. ولهذا يجب الحذر والتحذير كذا لزانو ما استنكك ما استمار أمون مانكات خطبة مارك محاضرة مارك درس مستط. وبعض علمائنا يدرسون بعض الكتب والرسائل حول الاحتفال بالمولد النبوي. كتابوچن ያስተምራሉ رسائلዎቻቸውን ያስተምራሉ ለማዎቻችን ከዚህ ሸር ለማስጠንቀቅ ምክንያቱም የሸር መናኸሪያ ነው ምብላት መጠጣት እንዳይመስል أو بعضهم يقول يجمل አንዳንዶች خلاص እኛ አንበላ መንጠጣ መንደግስም ብቻ የመውሊዱ ቀን ተሰብስበን ሲራቸውን እናንብ መስጂድ ውስጥ ይላል وهذا ايضا بدعه የቢድዓ ትንሽ የለም بدعه كلها من كبائر الذنوب. لماذا تخصص هاي نبي صلى الله عليه وسلم كنزا انت لا ማለት يا اخي لا تنكر المنكر بمنكر منكرا ومنكر الانكار ማድረግ ያለበት هذا بدعه هي بدعه. النبي صلى الله عليه وسلم سيراቸውን استمر تمار لا مانع لكن ያንን ቀን تخصيص ማድረግ اصلا اولا لا يعلم باليقين اليوم الذي ولد فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم የተወለዱበት ቀን በየቂን አይታወቅ. طيب لو كان الامر طيبا مستحسنا او واجبا مستحبا لا اخبر به النبي صلى الله عليه وسلم. مستحب ነገሩ የተወደደ ነገር ቢሆን ቀኑ አለመታወቁ አይደለም እኮ ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም حتى القراءه ሽንት ቤት ገብተን እንኳን እንዴት እንደምትጸዳዳ ያስተማሩት ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ይህ ነገር ኸይር ቢሆን የተወለድኩት በዚህ ቀን ነው ከረቢዕ አልአወል በዚህ ቀን ነው እንዲህ ብለው ቢያንስ የቀኑን ትልቅነት ቀኑን ብቻ እንኳን ያሳውቁ ነበር ቀኑም አልታወቀም። አሁን ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ሰዎች መውሊድ ብለው ኢህቲፋል የሚያደርጉበት طبعا ያሸጋሽጉታል ሰኞውን ፍለጋ አንዳንዴ 14ቱ ላይ ያደርጉታል አንዳንዴ 10 አንድ ምክንያቱም የተወናበዱ ናቸው የቂን ላይ ስላልሆኑ እነሱ አሁን ሰዎች የነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም መውሊድ ቀን ብለው የሚያከብሩት በየቂን ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም የሞቱበት ቀን 12ኛው ከረቢዕ አልአወል اما 12ኛው ቀን ለመወለዳቸው ግልጽ ማስረጃ የለም قول من الاقوال ከአቅዋሎች አንዱ 12ኛው ቀን ተወለዱ 8ኛው ቀን ተወለዱ 10ኛው 18 كما تعرفوا እንደምታውቁት اذا ادعاء النبي صلى الله عليه وسلم ولد في هذا اليوم اصلا يحتاج الى دليل وده دليل يسፈልገዋል። ሁለተኛው ሲራቸውን ብቻ ነው የምናነበው ሸማኢላቸውን እናንብብ በዛን ቀን ተخصيص يحتاج الى دليل ይሄ ራሱ ولا النبي صلى الله عليه وسلم መተውን ብሎ ስለሳቸው ተማር ሲራቸውን ወቅ ሀዲያቸውን ተማር ሱናቸውን ተማር ምንድነው የምንባባለው اصلا لكن تخصيص ذلك اليوم هذا سبيل البدع يبدع من قالنا حذر يسፈልጋል. وهذه المساله يعني مثار قديما دروم اثارات تدرجوا عليه مساله نيساس مولد بلو مالت. واختلف العلماء في اصل المولد مما يدل على انه باطل مختلف في اصله. طيب صلاه እንዴት ነው የሚሰገደው ስንት ነው خلاف የለም عباده ነው ሱና ነው ማንኛውም ነገር ላይ ተخላለፈም كيف يوم مطر لكن ይሄ ማን ነው የጀመረው اصلا خلاف አለ. قال بعض العلماء انه الملك المظفر ملك المظفر السني جمره. قال بعض الفاطميين في مصر العبيديين الذين يدعون الفاطمية أنهم من أبناء الفاطمة زورا وبهتانا عبيديوش ناشو تكلينا سموش فاطميوش يبالون بالروافضوش ظاهرهم الرفض وباطنهم الكفر المحض
ظاهራቸው ረዋፊዶች ሺዓዎች ናቸው ውስጣቸው ግልጽ የሆነ ኩፍር ናቸው ያለባቸው ሼክ الاسلام ተይሚ ረሂመሁላህ እነሱ ናቸው يعني مضاهاة للنصارى ነሳራዎች እንዲያረጋሉ እኛም እናደርግ ብለው የጀመሩት ለዛ ነው አሁን ሺዓዎች ሁለቱ ናቸው ሺዓ ረዋፊድና ሱፊያ ይሄን መውሊድ ብለው ሲብዛዘቡበት اما ሺዓዎች ሰውን የሚበዘብዙበት ትልቁ መንገዳቸው ነው وهكذا الصوفيه ሱፊዮችም ትልቅ የሚለግሱበት ትልቅ የሆነ ዝግጅት የሚያደርጉለት ከኢድ የበለጠ ቦታ ቢሰጠው ነው هذا كله بدعه وضلال وممن كتب في المولد النبوي مولد النبوي لا كصاف علماء كما تذكرناها امس الكتب كثيره بطام ብዙ كتابዎች ናቸው من احسن الكتب واقدمها في الرد على هذا المولد هي المولد باطل مهونون بيان كبارك انصار كتاب المورد أو ماذا المورد في عمل المولد المورد في عمل المولد حكم الاحتفال بالمولد النبوي تصنيف الشيخ العلامة الإمام أبي حفص تاج الدين الفاكهاني يسو رسالة أشهر رسالة الفاكهاني المورد في عمل المولد وأيضا من الكتب في هذا حكم الاحتفال بالمولد النبوي والرد على من أجازه النزي إجازة يرقود شبهاتون أنستو نعمة البدعة هذه سيوطي عمطاتون أمست شبهاوج قد وجدت لهذا المولد أصلا على شو سيوطي لما كان صوفيا في هذا الباب صوفي سيون أصلا إن تعالوا بلو تكس نعمة البدعة هذه وأيضا بدعة حسنة ونحو ذلك النزي شبهاوج الشيخ محمد ابن إبراهيم آل الشيخ رد عليه في هذه الرسالة حكم الاحتفال بالمولد النبوي والرد على من أجازه يفكروا لاي او يقرروا لاي عندنا እንደዚህ አይነት ሹብሃ ላይ ወደቁት ላይ ያመጣቸው ሹብሃዎች መልስ هذه الرساله لمن لسماحه مفتي الديار السعوديه الشيخ محمد بن ابراهيم آل الشيخ رساله ثالثه حكم الاحتفال بالمولد النبوي لسماحه الشيخ عبد العزيز بن عبد الله بن باز ابن باز له رساله في حكم الاحتفال بالمولد النبوي نزي رسائلوش بأتكالي أصله يتكرت أن هذا شيء محدث وكل محدث بدعة ضلالة محدث بدعة ضلالة قال النبي صلى الله عليه وسلم وإياكم ومحدثات الأمور عندنا يوم صرطاوي نقرهين ولتنيو ذكر ما فيه من المفاسد مولد استيالو شركياتوش بدعاتوش معاصيوشن متكسن ولتنينت طيب الرابع الرد القوي على الرفاعي والمجهول وابن علوي وبيان أخطائهم في المولد النبوي الرد القوي الرابع الرد القوي على الرفاعي الصوفي والمجهول وابن علوي الذي باتك عليه مولد الشلال بلو سمعتهم كيره الله يصافوهم وبيان أخطائهم في المولد النبوي لفضيلة الشيخ حمود بن عبد الله التويجري حمود بن عبد الله التويجري الشيخ العلامة الغيور السني الثبت طيب الخامسة مستنيو الإنصاف فيما قيل في مولد النبي من الغلو والإجحاف الإنصاف إنصاف يعني بفتح من ناقر مفردنا فيما قيل في مولد النبوي من الغلو والإجحاف مولد النبوي لا يتتقصد غلو دنبر مالف إجحاف بطعام يتقانن الدنبر مالف يتتقصد النزان بيان مارك بلو إيه أبو بكر الجزائري السادس السدسينيو القول الفصل في حكم التوسل بخير الرسل القول الفصل في حكم التوسل بخير الرسل مكنياتهم توسل النار قالن بلو استغاثاون تلقوا يفصموت مولد ليس لهوننا إيه للشيخ حماد الأنصاري الشيخ لا إسماعيل بن محمد الأنصاري أخو محمد الأنصاري إسماعيل الأنصاري طيب السابع سبعتنيو الاحتفال بالمولد بين الاتباع والابتداع بين الاتباع والابتداع مولد المكة اتباعنا ابتداع محل يعني ليس من الاتباع هو من الابتداع الحمد لله ديكم الصلاح باركم يعني سي تايم معناتها كذي أنصار كاتباع أنصار بدعان هو من الابتداع ومما يستدل بأهل الشبه قالوا قد قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله أن فيه أجرا عظيما هي أحباشوش ميدقاقم شبهان بل شيخ الإسلام ابن تيمية كان مولد يكلك لو رد يارك اقتضاء الصراط المستقيم لا مولد لا تلك أجر على لبت بالولال وهذا من أكاذيبهم وبتوراتهم
ከውሸታቸው ከቀጠፋቸው እንዲሁም ንግግርን ቆርጠው ሲያወጡ ነው ከሞታው ከቀስቱ ሼክ الاسلام تيمية اصلا የተናገረው في الرد على المولد مولد ላይ رد ያረጋል بدعة ነው ضلال ነው مخالفة ነው ብሎ ሲናገር ምን አለ قال إذا قال الإنسان نحن نحب رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني محبة عظيمة لأجل هذا نحتفل እኛ ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም በጣም ስለምንወዳቸው ነው ለዛ ነው የምናከብረው ብሎ ካለ አለ ሼክ الاسلام يقال هذا بدعة وهذا ضلال وكذا إن كان له في محبته للنبي صلى الله عليه وسلم أجر عظيم عند سو نبي صلى الله عليه وسلم بمودده ትልቅ አጅር ቢኖረውም ግን ይሄን ቢድዓ በማክበሩ ቢድዓውን በያዙ ትልቅ ወንጀል ላይ ወድቋል አሁን ቆረጡት እነሱ ቆረጡ ሼክ الاسلام ተይሚያ ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም መውደዱ ትልቅ የሆነ አጅር ቢኖረውም ግን በቢድዓ ስለሆነ ይሄው አዝም ይሆናል ያለውን መውሊድ ማክበር እኮ ትልቅ አጅር አለበት ብለዋል قطعوه وحرفوا عن موضعه شيخ الإسلام أعلم بالله من أن يجيز ويقول فيه أجر عظيم هي احتفال هي ضلال تلك أجر له كمالس يبلط أواكين شيخ الإسلام قال لفضيلة الشيخ محمد بن سعد بن شقير هنا النزي 7 رسائل محمد بن سعد بن شقير الاحتفال بالمولد بين الابتداء والاتباع وانا وچوناچو الا الرسائل حتى الشيخ ابن باز له اكثر من رساله كان بلاي رساله يعني ما نستطيع ان نقراها نزير رسائلوش مقرات انشلم هون او نقرا حتى واحدا منها لكن نقرا من مقدمه الشيخ الامام ابي حفص تاج الدين الفاكهاني لان رسالته مشهوره قديم مشهور سلهونه المورد في عمل المولد ميلو رساله مقدمه لا عندي هذا أما بعد المقدمة قال فقد تكرر سؤال جماعة من المباركين عن الاجتماع الذي يعمله بعض الناس في شهر ربيع الأول ويسمونه المولد مولد بلو يسمونه لأن المولد في اللغة اسم زمان أو مكان اسم زمان أو مكان مولد مفعل مولد نيسوس يتولدوبت بوتا ويتولدوبت جزي معناته ስለዚህ مولد የሚባል በሸሪዓ ኢድ የለም لزان علماء الذي يسمونه الناس مولد بلو የሚያከብሩት ማለት ነው وإلا ሲራ ላይ مولد نيسوس ከተባለ የሚፈልገውበት نيسوس የተወለዱበት አመት ለማለት ነው قال هل له أصل في الشرع أم هو بدعة وحدث في الدين بدعة وحدث في الدين يعني ብዙ ሰዎች ተመላልሰው ጠይቀውኛል አለ ይሄ ሸህር ረቢዕ ላይ ሰዎች ተሰባስበው يعني የሚያረጉት የሚያስገኙት ነገር هل له أصل في الشرع ሸሪዓ ላይ አስል አለው መሰረት አለው እንዴት አስል ይኖረዋል ቁርአን ላይ አስል ያለ የለው ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ያልጠቀሱት ሱናቸው ላይ ሰሃቦች ያላወቁት ታቢዒዎች ያላወቁት بعد القرون المفضله የመጣ ነገር لكن ጥያቄው እንደዚህ ነው በተለይ መጀመሪያ ጊዜ ስለሆነ ሸሪዓ ላይ አስል አለው ወይ ام هو بدعه وحدث في الدين ወይስ بدعه حدث له ዲን ላይ ብለው ጠየቀው ያላል وقصدوا الجواب عن ذلك مبينا والايضاح عنه معينا ለየት ባለ መልኩ ስለዚህ በያን ማረግን ጠየቁኛል ዓለም የሰዎችን حاجه ጥያቄዎች ሲደጋገሙ ያንን ነገር በያን ማረግ ማዳ ይፈልጋል ሰፋ ባለ መልኩ ولهذا قال فقلت وبالله التوفيق ይሄን የታወቀው ንግግር ወይፋካህ ንግግር رحمه الله والله ታግጄ እንዲህ አልኩኝ አለ لا اعلم لهذا المولد اصلا في كتاب ولا سنه لا اعلم لهذا المولد اصلا في كتاب ولا سنه لذيه مولد أصل مسارات على قلة مال كتابم لاي سنام لاي كني صلى الله عليه وسلم لاي ولا ينقل عمله عن أحد من علماء الأمة لا أعلم لهذا المولد أصلا في كتاب ولا سنة ولا ينقل عمله عن أحد من علماء الأمة أنت وين أنت في أي وادي يعني ايش كقران كحديث المطع صحابوች አይቁትን ታቢዎች ከዑለማء الامه قرون المفضله አንድም አድርጎታል ተብሎ የተጠቀሰ የለም ካንድም ከዛ በኋላ መጣ አንተ ፈጥረው ስንት ነገር አርገ ከዛ ኸይር ትከጅላለህ فكل خير في اتباع من سلف وكل شر في ابتداء من خلف وهذا بدعه وبلا شك قال ولا ينقل ركزوا احفظوا هذا العباره ولا ينقل عمله عن احد من علماء الامه الذين هم القدوه في الدين دين لا قدوه ارآه هونوت علماءዎች ከነሱ ካንደኛቸው ሰርቶታል ተብሎ አልተገኘም المتمسكون بآثار المتقدمين
متقدم يهونوتن ينسون كنت فانا ميكتل يهونو علماء كنسو كاندم التغنيم بل هو بدعة أحدثها البطالون بل مولد بلومانس بدعة نوال أحدثها البطالون سرا فتهونو يعني سرا يلي الله تشوسوج دين لاي بعلم بعمل بدعوة بخير مشغول يالون سوج يفتروت بدعة بل هو بدعة أحدثها البطالون وشهوة نفس اعتنى بها الأكالون بعضهم ضبطه اعتنى بالعين المهملة ولعل الصواب ما أثبته بالغين المعجمة إذ الأكالون ينالون الغنى والمال بعمل هذه المبتدعات والله أعلم اغتنى بها الأكالون كتباله هو داموج يالف الله شو نقرنه بزي مالت اغتنى هبتام هو نوبتال هو داموج تمشاجتو بتال يلمنو بتال يسبسبو بتال يبلال يتطالو اغتنى بها كتبال اعتنى بها الأكالون كتباله فلا بأس إيه نوع أشهر ويبلته هو داموج تكرت أرجو يسروت نقرنه لا علماء وشارنا هو داموج لا أعلم لهذا المولد أصلا في كتاب ولا سنة ولا ينقل عمله عن أحد من علماء الأمة المقتضى بأفعالهم المتمسكون الذين هم القدوة في الدين المتمسكون بآثار المتقدمين بل هو بدعة أحدثها البطالون وشهوة نفس اعتنى بها الأكالون دليل من دل أن إذا أدرنا عليه الأحكام الخمسة قلنا أمستون شريعة حكموشن بالنازور السلالة أحكام الشريعة التكليفية 5 شريعة حكموش أمستار له واجب مستحب حرام مكروه مباح نزي أمستو حكموشن بالناش كركر مولد لاي هل هو واجب ما يقوله عاقل واجب نولي لا يشل لأن الواجب ما أمر الله به أمرا جازما الله قد أرجو يزبط نقرنا واجب هل هو مستحب سنانه مستحب ما أمر به الشارع أمرا غير لازم جازم الله نبي صلى الله عليه وسلم يزبط نقر قد بالونا ملكو يزبط نقر هي سنة يبالو ما نبلي لا يشم لأنه مكنياتهم التغنيم مباح لهون أيشلم لأنه محدث بدعة محدث لا يكون مباحا أيوة البدعة مترددة بين الكراهة والتحريم كراهة أن حرام الناس لا ينمي ملالسه بل بدعة دين لا يكون فهو حرام فقط على الصحيح حرام بتشانه كحرام تلك وانجلنا بدعة لذي كذي وجن هاي مشروع نو كان هي سو يتشال الكلام من دونه واجب نو اسمه مستحب إذا قال واجب يحتاج إلى دليل إذا قال مستحب يحتاج إلى دليل وإلا فهو بدعة منكر حرام إذا أدرنا عليه الأحكام ال5 مرتين أمستون أحكامه تسلع بالناش كركر إما أن يكون واجبا أو مندوبا يعني مستحبا أو مباحا أو مكروها أو محرما وهو ليس بواجب إجماعا واجب نبالا يشلم بالإجماع ولا مندوبا مستحب من نجار يتودد ما أدلم لأن حقيقة مندوب مستحب هنا نجار حقيقة أنته ما طلبه الشرع من غير ذم على من تركه على تركه ما طلبه الشرع من غير ذم على تركه اللي نجر أدرجوا بلو بشريعة تاززبت نجرن ركعتين سجدوا قبليا بعديها ركعة كظهر بالأرات سجدوا إيه من دنو مندوب نو الله زوبتال جن بتتو بزاء توقسم أو وانجلياتون إيه مندوب بلو مالته إيه دمو يتوقع شريعة تاززبت قال وهذا لم يأذن فيه الشرع إيه دمو شريعة على تاززبتنا ولا فعله الصحابة ولا التابعون صحابوچنا تابعيوش عندهم على درجوتهم ولا العلماء المتدينون فيما علمت بما كوبنا علم بابكافت علماءوች دين لا ينبر علماءوች دين لا قوة لا يطنكاري لا ينبر عندهم يارغو علاقه وهذا جوابي عنه بين يدي الله تعالى إن عنه سئلت وهذا جوابي عنه بين يدي الله سبحانه وتعالى إن عنه سئلت إيه ملسينه الله فيت سلسوك تطيقكم يوم القيامة بدعانه كتاب لا السنة لا يسلالي إلا علماء المتدينون سلما يكوت فلا يكون إلا ولا جائز أن يكون مباحا لي هنا يتشلم ماله هون لتون واجبنا مستحب دال هنا بيان عرب مباح طيب إن ذا كون يتفكر نجر لا يجوز
ሙባህ ነው ብሎ ሸሪዓ ላይ የፈለከው ነገር አድርገህ ይፈቀዳል ማለት አይቻልም እኮ الدين توقيفي دين የተገደበ ነው ማንኛውም ነገር ዲን ላይ ይቻላል ማለት አይቻልም ማስረጃ ካለ وإلا بدعة ነው محدث ነው قال لأن الابتداء في الدين ليس مباحا بإجماع المسلمين لا يمكن أن يكون جائزا ይሄ በኢጅማዕ ሁጃ ብናረግ ይሄ የተፈቀደ ነገር ሊሆን አይችልም ምክንያቱም ዲን ላይ ቢድዓ جائز የተፈቀደ ነገር ሊሆን አይችልም بإجماع المسلمين فلم يبقى الكرم إلا أن يكون مكروها أو حراما ويتطلع وحرام مالت انجي يقرر ነገር የለም وهنا اذا يكون الكلام فيه في فصلين والتفرقه بين حالين ሁለት حال ላይ ይሆናል በሁለት መልኩ ስለሱ መናገር ነው ከዛ በኋላ ተቀሰ በሁለት መልኩ ነው አንድ ሰው ቤቱ ላይ ቢያረጋው ቤተሰቡን ብቻ ሰብስቦ ማንንም ሳይሰባሰብ የኢድ ዛሬ ጥሩ ልልበስ ልጆች ጥሩ ይልበሱ ብሎ ቢል ይሄ حرام ነው አለ مكروه ነው حرام ነው يعني الكراهه عند المتقدمين التحريم واما ከዛ የበለጠ አለ والثاني ان تدخله الجنايه وتقوى به العنايه አሁን ሰዎች እንደሚያረጉት ድንበር ማለፉ ሊበዛ ሊሰባሰቡ ሊደግሱ ሊወጡ ሊወርዱ አለ حتى يعطى أحدهم الشيء ونفسه تتعبه وقلبه يؤلمه ويوجئه لما يجد من عدم الحيف وقد قال العلماء رحمه الله أخذ المال بالحياة كأخذه بالسيف يعني أسجد له سون بحياس كمقبل سون أسجد له شيء أسيزا عندما يبالو مقبل جنزبون بسيف جنزبون عندما مقبل نوع لا سيما إن انضاف إلى ذلك شيء من الغناء عند موسيقى عينتهم يارقوت ميجفروت مع البطون الملأى بآلات الباطل كما الله هودغا بباطل عينتوش من الدفوف والشبابات واجتماع الرجال مع الشباب المرضي والنساء الغانيات إما مختلطات بهم أو مشرفات ويسيتوش كان سوغا يهونالو ويقربونه ويسمال والرقص بالثني والانعطاف والاستغراق في اللهو ونسيان يوم المخاف هكذا مفسده وانتكس وكذلك النساء إذا اجتمعن على انفرادهن رافعات أصواتهن بالتهنيك والتطريب في الإنشاد والخروج في التلاوة والذكر عن المشروع والأمر المعتاد غافلات عن قوله تعالى إن ربك لمرصاد وهذا لا يختلف في تحريمه اثنان ሁለት ሰዎች አይጨቃጨቁም ይሄ حرام ለመሆኑ ولا يستحسنه ذو المروءة الفتيان وإنما يحل ذلك النفوس موت القلوب ይሄን የሚፈጽሙት የሚፈቅዱት ቀልባቸው የሞቱ ሰዎች ነው وغير المستقلين من الآثام والذنوب كونجل كطفات عينت تنش يالهون مشكموت قال وأزيدك أنهم يرونه من العبادات لا من الأمور المنكرات والمحرمات طفاتهم يجمرون نجر إهن ولا طفات إهن شفرا دانس اختلاط فساد غلو عبادة أرجو جنايزوتان إيه يا نجر راسه ليلا كفر باينور إيه راسه كفرنو حرام فساد موسيقى دانس شفرون غلوون بدعون دين أرجو ما يزو قال فإنا لله وإنا إليه راجعون بدأ الإسلام غريبا وسيعود كما بدأ قال ولله در شيخنا القشيري رحمه الله حيث قال فيما أجازناه فقد عرف المنكر واستنكر المعروف في أيامنا الصعبة وصار أهل العلم في وهدة وصار أهل الجهل في رتبة حادوا عن الحق فما للذي سادوا به فيما مضى نسبتي فقلت للأبرار أهل التقى والدين لما اشتدت الكربة لا تنكروا أحوالهم قد أتت نوبتكم في زمن الغربة ولقد أحسن الإمام أبو عمرو بن العلاء صاحب القراءات حيث يقول لا يزال الناس بخير ما تعجب من العجب لا يزال الناس بخير ما تعجب من العجب سووش خير نجر لا كمهون أيوجدوا ከሚገርም ነገር ከተገረሙ ማለት ነው ይሄ ቢድዓ ነው ሙንከር ነው እንዴት ይደረጋል ብለው ከተገረሙ ሙንከሩን ኢንካር አድርገው ጣልተውት የሚገርም ኮን ኸይር አለ ማለት ነው ላኪን ሙንከሩ ዲን ተደርጎ ተይዙ ባጥሉ እንደ ጥሩ ነገር ገና የሚወደስበት ነገር ከሆነ ሰው ጥፋት ላይ ተሰባስበዋል ማለት ነው ኮን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም قال هذا مع أن الشهر الذي ولد فيه رسول ربيع الأول هو بعينه الشهر الذي توفي فيه فليس الفرح بأولى من الحزن فيه ليس سيموتوبت ور شهر ربيع الأول يتولدوبت ور راسو شهر ربيع الأول سنتولدوا من الدست كهونا سنموتوبت حزن معلبن حتى قال بعض العلماء كانوا مجمر عليه
ተደስታችሁ ቀኑ መጨረሻ ላይ ማዘን ነበረባችኋል ምክንያቱም መጀመሪያው መወለዳቸውን ብታሳውሱ መጨረሻው ላይ መሞታቸው ማስተዋወስ አለባችሁ በዛው ቀን የሞቱት قال هذا ما علينا أن نقوله من الله تعالى نرجو حسن القبول رسالة ونجرسنا ميقرمو يعني رسالة مختصرة مباركة مختصرة الله بركة ركبت رسالة عجيب رسائل بزونات لكن صاحب الموالد كما ذكر العلامة ابن عثيمين وغيره وابن قدامة أيضا في اللمعة أي صاحب بدعة تسأله سؤال يتنيوم صاحب بدعة عند تياك يطيقه تكلني عقلني كونه بزي تياك يملس على كالبت مولد هي ترونه محاسن ديالله እንደዚህ ተከሰተ እንደዚህ ማሐባ اصلا ይሄ የሚከሰተው በአጠቃላይ ضلال ነው ما بني على باطل فهو باطل المعصية تجر إلى المعصية طيب السؤال إياك هل عمل المولد خير أم شر أو بعبارة أخرى هل عمل المولد معصية ولا طاعة إيه فتنة القول بخلق القرآن لا يعني عبد العزيز المكي ليلوچم لا خليفة يطيقوا تياكين لابن أبي دعاد ليلوچم مبتدئوش يطيقوا تياكين إيه متى ያመጣው የምትጣራው ነገር ነው ኢየሱስ ወደሱ ተጣርቷል አልተጣሩም ተጣርቷል ካልክ አስብት ما يستطيعون አልተጣሩም ካልክ ነው ኢየሱስ ያልተጣሩትን ተወገላገልከን طيب عمل المولد لمولد በዚህ حال ላይ መሰባሰቡ መደገሱ ማረዱ ይሄ ሁሉ ተከለ هل هو طاعة أو معصية هل هو طاعة أو معصية الجواب طيب المطالب معصية طاعة قال المطالب طبعا طاعة أنا ميلوس ምክንያቱም ማዕሲያ ነው ወንጀል ነው ካለ ተስማማ خلاص لا تحتفل بالمعصية معصية በወንጀል እኛም ምን ነው ወንጀል ነው አላህን ፍራ ተመለስ ነው لكن እሱ ምን አይልም ማዕሲያ ነው አይልም ምንድነው የሚለው طاعة ነው خير ነው ስላልነው እኮ ይቻላል ብለው የሚከራከሩት ኪታብ የሚጽፉት ዲፋ የሚያረጉት ባጥሉን የሚያብራሩት ስለዚህ እኛ ጥያቄያችን ይሄን መውሊድ ማክበር ማዕሲያ ነው ወይስ ጣዓ ነው ማዕሲያ ነው ካለ አለቀም ጉዳዩ ማዕሲያ ነው ما يجوز الاحتفال بالمعاصي اترك انتهينا لا طاعة ሱማ ምንድነው ጥሩ ነገር ነው خير ነገር ነው ኢየሱስ መውደድ ነው እንደዚህ ነው የተፈለገው እንደዚህ المهم ባጭሩ እኛ የምንፈልገው هو طاعة يعني እሱ خير ነገር ነው طاعة الله መታዘዝ ነው ጨረስን خلاص من يوم سود زي من يوم المحتفل بالمولد النبوي ملسو اليوم يشلو أن هذا طاعة إيه الله سبحانه متعززنا ويسوس متعززنا خير نونه ولا تنيا تياكينا متيك إذا هو طاعة في هذا الباب هناك رسالة للشيخ أبي عمار ياسر العدني إذا في وقت ننظر فيها الحوار الوجيز بين المانع والمجيز الحوار الوجيز بين المانع والمجيز طيب ولا تنيا إهين بدعة ما كبر مولد خير نو شر ويس معصية نو طاعة نو اللهم تعززنا ما مزنا اللهم مزكون القرآن هاي اللهم تعززنا خير نو بلوكا خلاص نفلقوا سونو زيبوت عليه السؤال الذي يليه ولا تنيا وتياك هل علمها رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه الطاعة أو ما علمها إيه طاعة خير نقرن يسوس أو قوتل وش على وقوته ها أجيبه ما تجيبه إيه خير طاعة يسوس أو قوتل ويسأل على وقوته من دون ملسو طيب على وقوته ما بيل النيد على وقوتهم قال القوال على وقوم قدام القوال انتهى الأمر لأنه يتهم النبي صلى الله عليه وسلم بالجهل في دين الله في الطاعة النبي صلى الله عليه وسلم اللهم يسود هون خير نقر أيقوم نبرا يعني إيه ያለበት ኩፍር ያለበት ጥፋት ራሱን ይቻላል ጨረሰ ከዚህ በኋላ መቀጠል አይችልም ከሱ ጋር ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ነይሰስ ያላወቁትን ኸይር ስራ እኛ አውቀን እየሰራን ነው ይላል وهذا يتبع سبيلا آخر هاي لا ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም አውቀውታል ነው ማለት የሚያስኬደው እንደዛ ካለ ነው አንድ ስቴፕ ያስኬደዋል يعني ይሄ ምንድነው ነው ጣዓ ነው ኸይር ስራ ነው ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም አውቀውታል ነይሰስ ያላወቁት ከሆነ ጨረስን እኛም ነው ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም አላወቁትም ሳውጭ አላውቁ ለዛ ባጥል ነው ማክበር አይቻልም አይ ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም አውቀውታል ኸይር ስራ መሆኑን ጣዓ መሆኑንም ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም አውቀውታል ካለ የሚፈልገው እሱ
نيسو سأوقوتها هل دعا إليه النبي صلى الله عليه وسلم مولدين أكبر بلو تطاروا كولت عندنا مرسوكو سوستين يلم إيه محاضرة لم يفلقوا عندي إلا زار لم يفلقوا نبي صلى الله عليه وسلم إهين طاعة أو قوتان كاوقوت ودزيه نجر تطارتوال مولدين أكبر بلو مولدي بزيك أنه بلو منهم نجر بتاتو كطافاج نجر بلو زاري بلو النبي صلى الله عليه وسلم هل بلغ هذه الطاعة أو كتمها إهين طاعة خير هنا النجر النبي صلى الله عليه وسلم أماتشو أدرسوتال ويش دبقوتال أو قوت نبر سبالهم أو قوت على درسوتهم قال أو قوت دبقوال النبي صلى الله عليه وسلم إهين دين إهين طاعة خير هنا نجر كدين هنا النبي صلى الله عليه وسلم يدبقوت نجر على معنى قال النبي صلى الله عليه وسلم قالت عائشة من أخبرك أن محمدا كتب شيئا فقد أعظم على الله الفرية النبي صلى الله عليه وسلم عند نجر دبقوا البلو ياله سوى الله لا يكطفوا يباسهم يكفاهم لأن الله عز وجل يقول يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه الآية قالت عائشة لو كان النبي صلى الله عليه وسلم يكتم شيئا لكتم هذه النبي صلى الله عليه وسلم يدبقوت ነገር ቢሆን ኖሮ ይሄን ይደብቁ ነበር እሳቸው የተወቀሱበት እንዲያልከው እንደዚህ የተባሉት በውስጣቸው ያሉትንም አላህ ነገራቸው በሚቀራ ቁርአን እስከ يوم القيامه ما كتم رسول شيئا النبي صلى الله عليه وسلم አውቀው የደበቁት ነገር ነው ማለት ይሄ ከጥፋት በቂ ነው ከዚህ ሰው ጋር መቀጠል አይችልም انتهى الامر ضلال ጥፋቱ ግልጽ ሆኗል اذا قال علمها رسول الله صلى الله عليه وسلم هل دعا اليها نيسو ودسو تطارتوال أو تطارتوال فقد كذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم نيسو الله صلى الله عليه وسلم لا واشتوال قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين فلا يستطيع أن يأتي ببرهان بدليل واحد إلى أن يلج الجمل في سم الخياط في يوم القيامة عند ما سرجة دليل مامتات أيشلم نيسو الله صلى الله عليه وسلم هين مولد احتفال أرجو بلو تطارتوال أما لاكتوال قفافتوال بروميل انتهينا أن هذا يتكلم بجهل أو يتهم النبي صلى الله عليه وسلم أو يصف النبي صلى الله عليه وسلم بالجهل رسالة الشيخ أبي عمار هل نحتفل بالمولد ولها اسم آخر كما أصدقنا حوار وجيز بين المانع والمجيز هذه طبعة جديدة سنة 44 و400 وألف عن إشارات متوربرات ذل كيدا هي سبت يعني زارع متكبر وإلا رسالة قديمة ومجمرة يصافوا عن شيء 427 شيخ يحيى تقديمه هي 9 عن إشارات 429 طيب شبهة هون كشبهة وش قابت هذا المجيز يقول أنتم لا تحبون النبي صلى الله عليه وسلم هي عم تلقوا ميلوس نجار أن أنت النبي صلى الله عليه وسلم تدوم إني النبي صلى الله عليه وسلم ندنا ومحبة نيساس ما يودوت نيساس تنقص يا رجال استغاثة ما رج أي شالم توصل ما رج أي فقدوم وهكذا حتى السبكي كان برو علمهم جاب الزيبة ضال سلنبر كتب كتاب شفاء السقام في الرد على من زعم على من منع زيارة قبر خير الأنام نيساس مزير كالكلوال والشيخ الإسلام ابن تيمية أكفروا كفر شيخ الإسلام ابن تيمية وهو ضال بها من دونه نيساس أيودهم نيساس عند يزيروا إلى يتكلكلوا بدعنه نيساس قبر لما زيرت بلو تجوزوا شركيات استغاثة خرافات أي تعلم وإلا نيساس الله صلى الله عليه وسلم قبر مزير قرطو عند مسلم قبر مزير أجرو زيارة مستحب مون هي وكانوا زوروا القبور فإنها تذكركم الآخرة لكن قبر لما زير بلو مجواز موطات أي بدعنه أي تعلم
ሽርክ ደረጃ ይደርሳል በዛ ቀብር ሚያምን ከሆነ ይጠቅማል ይጎዳል ብሎ وهكذا لا تحبون النبي صلى الله عليه وسلم قلنا سبحانك هذا بهتان عظيم تلك يوم كطفان كيف ما نحب النبي صلى الله عليه وسلم يعني من الهلال لانكم لا تحتفلون بالمولد النبي صلى الله عليه وسلم بتودوا نور مولداتهم تكبروا نبر الجواب ملسو مندنا هل النبي صلى الله عليه وسلم احتفل به قاصمة الظهر القشة التي قسمت ظهر البعير القشة التي قسمت ظهر البعير يعني يا جمال جربا يسبرچوا قسل او دولا معناتنا وانا ونطب لمعناتنا عليه وهذا مربط الفرس عليه دور الرحى ان انت النبي صلى الله عليه وسلم لمن بتودوما مولداتهم تاكبروا نبر طيب مولداتهم مبلاتو وسباس ما ጨፈሩ ኢንሶስ የከለከሉት حرام ومخالفه ይሄንን ኢንሶስ መውደድ طيب ይሁን እኛ ነኝ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ለምን ኢዳቸውን ስለማናከብር مولداتهم طيب السؤال هل النبي صلى الله عليه وسلم احتفل النبي صلى الله عليه وسلم اكبروا قراقنيت اكبروا لا اكبروا انتهى ابو بكر عمر عثمان صحابه صديق اسكو مጨረሻ اكبر لا اكبروا هل ما كانوا يحبون النبي صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم يودم ነበር ማለት ይቻላል ابو بكر النبي صلى الله عليه وسلم يودم ነበር صحابه ማለት ይቻላል ما عندك محرم يودم ብለህ ማክበር ነበረባችሁ ብሎ ይላል አንዳንዱ ጃሂል ለከተ ያለው ጅህልና وهذا اصلا خليك من هذا كندዚህ አይነቱ ضال ሰዓተን መታቃጣል هاي يودوا ነበር ግን አላከበሩም الله المستعان ምናም ካን خلاص نحن نحب النبي صلى الله عليه وسلم وما نحتفل بمولده لان محبتهم كانت يعبر عنها بماذا بمن ነበሩ ዲታቸው የሚገለጸው باتباع سنته النبي صلى الله عليه وسلم ሱናቸውን በመከተል ነበር طيب المجيز لا كبروا ميلاد المانع اذا لما تحتفلون اصحاب القرون المفضله الذين قال فيهم الناس خير الناس قريب ثم الذين يلون ثم الذين لم يحتفلوا به النزي اصحاب القرون المفضله على كبرتهم لمن ان انت تكبرالله المجيز ميفقدوا من ይላል ولكن فيه خير فهل فعل الخير بدعه ነገር ግን خير አለበት እኮ ቀልባችን ይለሰልሳል ቀሲዳዎችን ስንሰማ መንظማውን ስንሰማ እሳቸው የተወደሱበትን ይሄ ቀልባችን የሚፈጠር ነገር አለ ይሄ خير ነው ለስላ ብሎ ይላል طيب المانع كالكاي الخير هداك الله في اتباع الكتاب والسنه على فهم السلف الصالح خير ብሎ ማለት ነብዩን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም መከተል ኪታብ ወሱና በመከተል ይሄ ነው خير ሐዋን ስሜትን የገጠመ ነገር خير ነው والله ይሄ ስላለው ብትል خمر መጠጣት والله خير ነው ምክንያቱም አህሙን ጭንቀቱን ሐሳቡን ያስረሳሃል يرسانو ነገር እንትን ላለን ብሎ ሊልህ ነው الخير في اتباع مثل لذا ابن كثير من على نقرا كلام ابن كثير قال فالنبي صلى الله عليه وسلم وقد اكمل هذا الدين كما قال الله سبحانه وتعالى اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا فالاحتفال بالمولد ليس خيرا قطعا ليس خيرا مولداتهم ማክበር خير አይደለም خير ቢሆን خير ሆኖ ከዚህ ዲን የጎደለ ነገር አለ ይያልክ ነው امام مالك قالوا من زعم ان في الدين بدعه حسنه فقد زعم ان محمدا خان الرساله لان الله عز وجل يقول اليوم اكملت لكم دينكم طيب فلو كان خيرا سبقنا اليه الصحابه فقد قال الحافظ ابن كثير رحمه الله عند قوله تعالى وقال الذين كفروا للذين امنوا لو كان خيرا ما سبقونا اليه هي كافروች ነው የሚሉት خير ቢሆን እኮ እነዚህ ደካሞች ቢላል ኢብኑ መስዑድ ሙስዓብ እነሱ ነበር እኛ የሚቀድሙን خير ቢሆንማ እኛ መኳንንቶች ትልልቆች እኛ ነበር ቀድመናቸው ምናም ነው ብለዋል ይሄ እነሱ አባባል باطل ነው ابن كثير من على تفسيره ላይ قال رحمه الله هذا كلام ابن كثير يحفظ قال واما اهل السنه والجماعه فيقولون في كل فعل وقول لم يثبت عن الصحابه هو بدعه اما اهل السنه والجماعه يقولون في كل قول وفعل لم يثبت عن الصحابه فهو بدعه اهل السنه والجماعه ما ሁሉም ንግግር ሁሉም ተግባር ከሰሃቦች ያልተገኘው ያልሰበተው ቢድዓ ነው ብለው ይላሉ لانه لو كان خيرا لسبقونا اليه ምክንያቱም خير ቢሆን ይቀድሙን ነበር ሰሃቦች يا اخي ما هنا خير ادخر لك عن الصحابه ላንተ ምስኪኑ ደካማው በዕልም በኢማን ደካማ ይሆንከው የመጣው ከሰሃቦች ከነኝ ሰላስ ተጠረቃቅሞ ተደብቆ ላንተ የተቀመጠ خير የለም خير بيون نسو يقدمون يا الله الناس متكتل انت خيرኛ የምትሆነው فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق لأنهم لم يتركوا خصلة من خصال الخير إلا وقد بادروا إليها ምክንያቱም ከخير
يعني خصلة كخير سراوج عندهم التوم ودسو بيشكدادمو እንጂ إذن هذا كلام شيخ ابن كثير قال وأما أهل السنة والجماعة فيقولون في كل فعل وقول لم يثبت عن الصحابة رضي الله عنهم هو بدعة لأنه لو كان خيرا لسبقونا إليه خير بيوني قدموا النبر لأنهم لم يتركوا خصلة من خسار الليل إلا وقد بادروا إليها كخير نقراتوج كخير بروج كإيمان خصلوج عندهم التوم ودزا بيشكدادمو እንጂ يتوت نقر يلم لن يتكمت طيب المجيز أهون مكريتهم هو اللي صاحب هوا صاحب بدعة ما تو غرغواد አለው አቶ ጉርጓድ ነው ያለው በዚህ ስትይዘው በዚህ አሁን ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ከበሩትም ሲባል ኸይር ነው አለ ባያከብሩትም ኸይር ነው አስለን ይሄ አባባል እኮ አያስኬድም يعني خير አለ ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ያላወቁት ነው የምትለው ወይ ኸይር አለ ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ወደሱ ያልተጣሩት ኸይር አለ ቁርአን ሐዲስ ላይ ያልተጠቀሰ ቁርአን ሐዲስ ያልያዘው ኸይር እኛ ያደረስንበት ኸይር አለ ይያልከ ይሄ እነዛ አህለ الكلام እንደሚሉት ነው طريقة المتأخرين أعلم وأحكم وطريقة المتقدمين أسلم وأحكم وطريقة المتأخرين بلو راساتهم فلقوبت أعلم وأحكم يلوس ناجو طريقة الشيخ الإسلام ابن تيمية قالها بعض الأغبياء عندن منيوش يالوس نوال سلفوش نعم أسلم الناس من قال خلاص قالها قليلو يعني مفلافل يلا من يلا ግን እኛ ኢልማችን ትልቅ ነው ተፈላስፈን ገብተን የተከለከልነው ውስጥ ገብተን እንኳን ያላወጣነው ዘንዶ የለም እንደዛ ነው قالها بعض الأغبياء كفيل منيوش ነው ይሄን ያሉት وإلا ما هناك خير قال وإنما شأن المتأخرين ابن رجب في فضل علم السلف على الخلف قال إنما شغل المتأخرون بفروع كان المتقدمون يتشاغلون بمراعاة أصولها صحابوች ታቢዒዎች ሰለፎች እነዛ አስሉን ይሄ አይቻልም ወደሊል ብለው ዘክተውት ይሄዱት ነው መጨረሻ ገብተው በማይጠቅመው በፍሩዑ ሙተአኺሮች ያሰፉት እንጂ ከሙተቀድሞች ኢልሙ በልጠው አይደለም ንግግራቸው ይበዛው طيب المجيز ስለዚህ አሁን ብዙ ጉርጓድ አለው ነፍቃ خلاص ይሄን ጨርስ ይሄ አያስኬድ ሁሉም ኸይር ሰሃቦች ያወቁት ኸይር ነው ከዛው እጭ ኸይር የለም ሲባል በቃ ተውን ከዚህ ይላል እኛም እናከብረው ይላል دعنا من هذا فنحن نحتفل بالمولد محبة فيه صلى الله عليه وسلم نبي صلى الله عليه وسلم እናከብራቸው ነው መለሰህ ወደ መጀመር ነብዩ صلى الله عليه وسلم ወደነዋል المانع يصدق عليكم قول القائل والدعاوي ما لم يقيموا عليها بينات فأهلها أدعياء ይሄ ሙገታ ነው እኮ ሙገታ አይከለከልም ግን ማስረጃ ማቆም ነው ችግሩ አይከለከልም ማለት ትክክል ነው ማለት አይደለም لكن ሰው የፈለገው ሊሞግት ይችላል እኮ أنا أصعد إلى السماء سماء موطات يشلال لو برا لو ليه يشلال لكن ما رجع يشلال وينه ما رجال لزي ما موطات يشلال وينه تجاكي قال فمحبة النبي صلى الله عليه وسلم لا تتحقق بالاحتفال بمولده نيساس مولد ማለት መውሊዳቸውን በማክበር ወዚያ ይረጋጋጥ የሚረጋጋጠው ሱናቸውን በመከተል ነው ሰሃቦች እንደነበሩበት ንግሩ ረጅም ነው የፈለገ ሰው ያገኘዋል አልሙጂዝ አሁን ምን ይላል مياكبروا احتفالنا بالمولد كونها ذكرى سنوية يتذكر المسلمون نبيهم فيزداد حبهم وتعظيمهم لكن لين يفلق በአመት አንድ ጊዜ ተሰብስበን ነው ይሰው ሲራቸው ሲነበብ ሸማይላቸው ነብያችን እናቃለን ነው ትልቅነታቸው ነው በዛ በኩል ሰዎች ያሾፉባቸው እየተሳለቁባቸው እኛ እንደንሳለን ጨፈራ እንዳቸዋለን يعني حتى صلوات على النبي صلى الله عليه وسلم ለምንድነው صلوات ጭፈራ የሆነው አነ ይሰው ሰላት አውርዱ ሲባል ደስ ይላቸው ለጭፈራው ማለት يا أخي صلاة معنات القرآن لما قرأ ذكر عندما معناته إنا أعطيناك الكوثر نمثلون جد هل تغني زفن أرجو تشوف صلوات كلهم جفرة كلهم نشيدة صلي على النبي يا إخوان ما يجوز هذا ما يجوز أن تتخذ دينك هزوا ولعبا دين المجوثة أرجلتي صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين صلاة النبي صلى الله عليه وسلم أورد أما ጭፈራ نشيدة منظومة አርገው ሰላዋታችን መያዝ ይሄ ዲን ላይ መሳለቅ ማሾፍ ነው زيادتهم في الكفر المانع هذا التعليل باطل ይሄ አባባል باطل ነው ምክንያቱም ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ለመውደድ በአመት አንዴ ተሰባስበው እሳቸውን ማውሳት ቢሆን አንድ ከአመቱ ውጭ አትወዳቸው መዛን ቀን ምትወዳቸው ማለት ነው ሁለተኛው ይሄም ያስፈልግ ነገር ቢሆን ለኡማቸው በአመት አንዴ ተሰባስባችሁ እኔን አስታውሱን ሲራይን በተለይ ከሞትኩኝ በኋላ ብለው ይሉ ነበር አላሉም ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም فالنبي صلى الله عليه وسلم يذكر في اليوم عشرات المرات ليس مرة واحدة في السنة ይሄ ነው እኮ በቀን በአመት አንዴ ነው የሚታወሱት ነው በቀን 10 ምናምን ጊዜ ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ሐዲታቸው በተቀራ ቁጥር ሁላ በሰላት ሁላ ሁሉም ቦታ ላይ ታወሳቸዋል ሰላት ታወርዳለ ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም መሆን ያለበት اكثر من الصلاه عليه ጁምዓ ቀን ሌሎች ስለዚህ فليس
الأصل في العبادات التوقف عندهم عندنا شبهوችን አነሳ ያስፈልጉም ብለ እኔ ሶላ ሸማኤል ሲራቸው ምን ማራው ነው ይሄ በሐዲስ موضوع باطل የሆኑ ሐዲሶች ላይ የተገነባ ነው አስለን ተርጀማቸው ብለው የሚሉት ከሚጠቅሱት ሐዲስ ان الله خلق قبل الاشياء نور نبيك يا جابر باطل موضوع ان قريشا كانت نورا بين يدي الله عز وجل قبل ان يخلق ادم ب2000 عام قريشوች الله في لفيت نور ነበሩ አደም ከመፈጠሩ በፊት በ2000 ዓመት እሱ ተፈጥሮ ወደ እሱ ተመለሱ أن الإنسان ولد مختونا إلى آخر منع لولاك يا محمد ما خلقتك لولا محمد ما خلقتك لآدم هذا باطل طيب باطل حديث طيب انظر بصيري من النميل من النميل بصيري قول البصيري في البردة بردة إن شاء الله نقرأ الله تعالى بردة البصيري هنا تاكل منظومة الظاهر متوكب بابين كلهم استغاثانو نيش اسمعوا دادس يعني دنبر مالف هنا ميكراو انتو لاي مولدو لا بطعم كتب الله كتنشط ابو عالم ايه كرال المهم يفرطال من كبالو لي كبالال فين ميچراو يچرال بمحبه بلو مال شيطان ميچاوتباچ اذا لا من الى القول البصيري هميميه في البردة دعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكمي وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظمه دع إلى مدعته النصارى في نصارى وش نبيات ولا يموقتوا بيتشاتونا يعني عيسى يا الله لجنه بيتشاتوا نبي صلى الله عليه الله لجنه بيتشاتوا كذابوا على متاقوا نجر بعد تقالي الكنا يتبالون الساتشو لا أصرف إلال دع مدعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكمي يا فلك كون الداس يودس خذ بيدي يا رسول الله يا أكرم الخلق ما نيوم بلي وانسب إلى ذاته ما شئت من شرفين ودساتشو ذاتي فلك كون الكنا أستقى وانسب إلى قدره ما شئت من عظم وده الكنا يتبالن بملو أستقى كل من دي تارق على ستالة بلبلو إلال تملكت أي دع ما قالته النصارى أن عيسى عليه السلام ابن الله أو ثالث ثلاثة والباقي املأ فمك في مدحه ولو بما لا يرضيه بما يرضيه وهكذا ورد على من الال يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به إلى آخره من تأمد هذه الأبيات أدرك من طوت عليه من الشرك بالله عز وجل المنافي للتوحيد المحبط للعمل فمن ذلك أنه نفع أن يكون له ملاذ إذا حلت به الحوادث إلا النبي صلى الله عليه وسلم وليس ذلك إلا لله وحده لا شريك له فهو الذي ليس للعباد ملاذ إلا هو عز وجل أنه دعاه وناداه بالتضرع وإظهار الفاقة والاضطرار إليه سؤال النبي صلى الله عليه وسلم ومن علومك علم الله والقلم إلى آخره ليس كل العلوم ميقرمو دمو تبعيضية ومن علومك كانت أوقات تنشو مالته كينسوس أوقات علم تنشو كانت لوح المحفوظ لا يتسعفه يا الله علم والقلم لوح المحفوظ قالمو يروطبت እስከ يوم القيامه ይከሰታል ካንተ علم ነው ተቆንጥሮ ትንሽ የተወሰደው እንጂ ሁሉ علم ገና አልተነካም ድሩ الغلو يا اخوان جاء في المولد المناوي صفحه 18 18ኛው ገጽ ላይ ምን አለ والكائنات لاجل المصطفى خلقت ተመልከቱ والكائنات لاجل المصطفى خلقت በአጠቃላይ ፍጡራን ለሙስጠፋ ተብለው የተፈጠሩት ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ሁሉም وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون لا وما خلقت الجن والانس والمخلوقات እንደማለት ነው በእነሱ አባባል ሁሉም ለነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ተብለው ነው لولا محمد ما خلقتك ሚሉት ይሄንን دنيا واخرى جميعا من ملاحته دنياም አኺራም ከሳቸው ስጦታ ከሳቸው هو أول الخلق سر العالمين به كذا جميع البرايا من بدايته والسلام دبر كمان نفتك يفطران مجمري يفطران مستر الساچو ناچوال ሁሉም ፍጡራን ከሳቸው ጅማሬ كل الخلائق من بدايته
من بله عندما تفسر التاك لا يزال الناس بخير ما تعجبوا من عجب جميل يعني قال لولاه ما أوجد الله الوجود ولا قد كان ما كان إلا من كرامته ساتشو باينو ألمهم أيقنيم يتقنيو لساتشون قال وهذا على نظير ما قاله البوصيري فهي عين دعوة النصارى في المسيح ابن مريم من دون ميلوت النصارى وشيء منو كميلوت يتفتروا لإيسانو بإيسانو يتمارنو إيسانو رأسا شيء عنوتنو لكن اختلف الاسم وافق المضمون وتغيير المسميات لا يغير الحقائق ثم كيرات شو نتاون يكير جاء في مولد ليلة مولد دمو مولد بلو كتاب يصفالو كنا معناته مولد لا من سراو شركيات ميزغاجوبت እንጂ قال الله مولد يجوز ምናምን ለማለት مولد لا من لو ግጥም ብለው ሰብስበው የሚሉት ሽርኪያት خرافات استغاثات مولد الديبعي إلى صفحة 80 عن علي العطاس قال يا رسول الله يا عمدتنا يا إمام الأنبياء الأمنا وفي آخر القصيدة قال يا رسول الله أما الخطب من كل وجه ظاهر أو بطنا فتداركني ونفس كربي لا حول ولا قوة إلا بالله يا رسول الله أما الخطب من كل وجه يا الله ملاكتنيا هو إلى مولد ليلة أما الخطب مصيبة وبستوبنا شجرو سكايو بزابن مكراو دنيا لي أما الخطب من كل وجه ظاهر أو بطنا يعني بهلو ملك ظاهرا باطنا هنا مصيبة وبلاو بزابن إلى طيب من دنا مصيبة يا رسول الله من أركون ما يساس موتون قال فتداركني ونفذ كربي درسلين كربين چنقتين أنسالين يا رسول الله لا انظروا الشرك بالله عز وجل إهين شرك لمن إنكار تارق الله شكون فتداركني ونفذ كربي وافتقد حالي افتقادا حسنا حالين هنيتين تكتاتلين تلوهن مكتاتلين غارة يا خير من رام العلا ورقا موقى عديم القرنا وهذا كلام يكذبه القرآن قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا يا معشر قريش اشتروا أنفسكم لا أغني عنكم من الله شيئا المهم لا حول ولا قوة إلا بالله قال المجيز بالله عليك هل سنعذب بسبب أننا نحتفل بمولد النبي صلى الله عليه وسلم والصلاة عليه هذه شبهة العاجز بقى الله نبي صلى الله عليه وسلم ودرناچو سلا كبرناچو بزي እንቀጣለን صلاة ስላወረደ ነኝ صلاة ስለወደድክ አይደለም ትቀጣው ስለ ቢድዓው ትቀጣለህ ስለ ሽርኩ ትቀጣለህ ዲን ላይ ያለ ነገር ስላመጣ ሰላዋት ትላለህ ጭፈራውን صلي على النبي صلى الله عليه وسلم صلاة أورد ማንም صلاة እንደሚያወርደው لكن ببدعوا بشركوا بخرافات وزانوا متكتر وهذا واضح جزاكم الله خير رسالة طويلة نكتفي بهذا القدر نسأل الله البركة والتوفيق والسداد والإعانة والحمد لله رب العالمين